السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله جولة في هذه المنطقة الجميلة الغنية بالطبيعة ديال الخلابة والتضاريس ديالها الجميلة، وبالضبط في سيدي موسى المجدوب. كما كتلاحظوا خوتي خواتاتي، إنسان ساكن الدار البيضاء وساكنة المحمدية كيخرجوا وليداتهم في عطلة نهاية الأسبوع. كل شيء بيو، كل شيء طبيعي. كاين بلاصه شجرات فين تضلل، كاين الانسان اللي كيخرج باراسول ديالو معاه، كاين ناس تما السكان المحليين كيعرضوا السلع ديالهم، ومصاوبين القهوه تما بلديين، الدجاج البلدي، البيض البلدي، الطواجن بلديين، الكفته، الطواجن د الماعز. اللي بغى يستمتع يجي ويجيب وليداتو معاه، كما قلنا لكم في عطله نهايه الاسبوع او لا في كل عطله. مرحبا بالجميع. ما تنسوناش الاشتراك في القناة وتابعوا معنا على أنغام موسيقى هادئة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. جزاكم الله خيرا وبارطاجيو معكم.